Bonsoir tout le monde, je me présente Rachid Jeunesse, psychologue clinicien ici sur Casablanca. Aujourd'hui جيت نفسر واحد القضية اللي هي actuellement واقعة في المغرب au niveau de هذا الفيروس كورونا كوفيد 19. Maintenant actuellement تلقاو بأن العدد ديال المصابين غادي تزاد au niveau ديال المحلي ce qui veut dire ما بقاش عندنا حنايا ناس اللي كيجيو بالفيروس فيكو حنايا سادين الحدود actuellement الا كاين شي انتشار تيكون ما بين الناس بعضياتهم ce qui veut dire على الشأن المحلي. سكي فو دير بان بعض الناس من هذوك الناس اللي تعطاهم الوراق او اللي تيخرجوا للخدمه ولا هذه تيقدر انه يكون كونتاميني، يعني يقيس واحد البلاصه اللي هي ديجا تقاست بالفيروس ويجيبها معاه، مع العلم انه ما فيه حتى شي سيمبتوم سكي فو دير ما عنده حتى شي اعراض، ما عنده سخانه، ما عنده حتى شي حاجه، وتيجي ترونكيل وملي تيدخل للدار تيبقى يدير نفس لي براتيك سكي فو دير ما تيبقاش يغسل يديه بنفس الانتونسيتي، وتيقدر انه ينشر العدوى في الفاميلا ديالو او ينشر العدوى مع الناس اللي هما ساكنين معاه تو سامبلومون باسكو كان جايب هذاك لو فيروس معاه ولكن ما كانش كيحس بالاعراض ديال هذاك لو فيروس، وملي ما كانش كيحس بالاعراض نقلهم لواحد الناس اخرين اللي هما المناعه ديالهم كانت ما قوياش بزاف، وان فوا غادي يتقاسوا باغ اكزومبل كسوا الوالدين ولا كسوا الناس الكبار ولا كسوا الناس اللي عندهم امراض ديال الضيقه ولا ديال التنفس ولا الامراض اللي عندهم المناعه ديجا واكله العصا، الوغ هاد الناس هما اللي غادي يقدروا يتقاسوا ويامباكتيهم لو فيروس اكثر من الناس اللي هما تيقدروا جايبين لو فيروس ان بورت كو لو فيروس ولكن المناعه ديالهم مقاتله مع داك لو فيروس، يعني ما تيبانوش عليهم الاعراض، وملي تينقل هذاك لو فيروس كيبان على واحد الانسان او بو دو 24 اور ولا او بو دو 48 اور حقاش كان ديجا المناعه كيف ما قلنا ديالو واكله العصا، هو ما كانش كيخرج ولكن واحد الانسان اخر اللي جاب ليه لو فيروس. الو فو فيغ تري اتونسيون بان لي بريكوسيون اللي تيتخادو ملي تيكون الانسان خارج سي لي ميم بريكوسيون اللي تتاخذهم ملي تدخل للدار، هو انك اي حاجه درتيها ولا هادي ولا عطستي ولا بزاف ديال الحوايج خاصك تاخذ دي بريكوسيون لان تقدر تقول براسك بانني انا ما فياش لو فيروس باغ اكزومبل، تتحس بهذوك لي سيمبتوم ولا بهذوك الاعراض، واون اتوندون تقدر تكون نقلتيه لبزاف ديال الناس بلا ما تحتاج تشعر وبلا ما تحتاج ديرها بالعين. ها علاش بزاف ديال الناس حاليا قالوا لهم بان خصو يديروا هذوك لي بافيت اللي هما الكمامات اللي نورمالمون تيديروهم لي بيرسون اللي سون اتان دو لا مالادي، ولكن دابا حاليا خاص يديرهم الناس كاملين تو سامبلومون، ماشي حقاش كاينه شي حاجه في الهواء اللي كتنتقل في الفيروس، هو جوست استباقا لسيغتين شوز ديال الانتشار ديال هذاك لو فيروس، واوسي حتى داك الانسان اللي تيكون مصاب اللي بغى يعطس يلقى ديك لابافيت قدامه ما يعطش على بزاف ديال الاشياء اللي كتكون صلبه ولا تكون لانه كينتقل عبر الاسطح بيان سور. الوغ كيف ما قلت بان لا ميور دي شوز هو ان الانسان يكون عنده الكول، يكون عنده كلينكس الا استعمل شي حاجه عموميه ولا شي مرفق عمومي ديما يعقم راسو ابخي، وملي يدخل الدار عاوتاني يكمل في لي ميم براتيك تعقيم غسل اليدين، هو انك الا عطستي سي لا ميم شوز، وانك ديما تعطس في بلاصه اللي ما غاديش يكون فيها الناس وتعقم هذيك البلاصه اي تو. علاش؟ بحال تقول بينك وبين راسك الا كان انتقل ليا لو فيروس ولا هادي او موان نكون حميت حتى الناس اللي كاينين معايا، او موان ما نكونش عاديتهم. فوالا علاش حنا عندنا لو تو طالع ديال الناس اللي هما مصابين بهذا لو فيروس في المغرب، باسكو عندنا الناس كيعاديو بعضياتهم في اللوكال كيف دير الفاميلات كيقدروا يعاديو بعضياتهم، الا كان واحد مصاب يقدر يجيب لا مالادي يجيب لو فيروس كوفيد 19 ولكن هو ما يكونوش عنده الاعراض ديالهم. Voilà, ça c'était juste pour faire attention ou pour prendre des précautions وكل شيء ياخذ لي بريكوسيون ديالو باش نقدروا نخرجوا من هذه الازمه ديال كوفيد 19 ان شاء الله، ونوضوا بالمغرب encore une fois بلا ما يكونوا الخسائر اكثر من هكا. Et aussi je tiens à présenter mes condoléances et على هذوك الناس اللي ماتوا بالكوفيد 19 الله يرحمهم، وتنتمناو ان هاد الناس اللي مرضوا بالكوفيد 19 اوسي اللي باقيين في المستشفيات انهم يتعافاو، وان هاد الفيروس ما يقديش على اكثر ديال الناس في لا بوبولاسيون ماروكان وفي العالم بيان سور.